نروحوا نسمعوا واحد الاغنية اللي كنا من قبل هضرنا عليها عمي محفوظ، تاع بنات الحرب، اللي هي une très belle chanson. ما على باليش اذا كنتوا سمعتوها déjà من قبل، تاع بنات الحرب اللي يغني فيها عمي محفوظ. ماذا بينا نسمعوا المجاهدات، يعني la musique تاعها، les paroles. شكون اللي كتب les paroles؟ انا كتبتهم، انا لحنتها، دير لي les arrangements امين دهان، نقولوا الصحة، c'est un grand، ياك نادر؟ امين دهان c'est un grand. C'est une très belle chanson. Très très belle chanson. نالت اعجاب كبير، يحبوها كاع الناس. لو كان تعطينا منها، ها اتفضل. خطره خدمت في un plateau télévision، alors y avait كيما احبابنا هادو les caméramans، les ingénieurs de son. كي كملنا جاو لي قالوا لي: نقول لك حاجة شيخ، c'est la plus belle chanson اللي سمعناها ces derniers temps. صح، une belle chanson، يعني اللي تحكي على وخفيفة وتدخل في الخاطر، يعني بالخف. ماذا بينا نسمعوا منها شويه. En même temps رانا كيما يقولوا عيد الاستقلال غير كيما كنا غير كيما احتفلنا به. صافي، c'est un hommage المجاهدات المجاهدين بصفة عامه، bien sûr سيادنا المجاهدين كما يقول العنقه. الله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء. كانوا في عمرهم 20، حد ما يشبههم في الزين، حسيبة وبنات اخرين. في عام 54 رفدوا سلاح بين اليدين، على ربي متوكلين، على ربي متوكلين، بنات حرب التحرير. في جبال مدن وقريات شحال من مجاهدات ضحوا لحياة أو ما مات، بنات حرب التحرير. هجروا الثانويات، المنزل والجامعات، مسبلين فدائيات، بنات حرب التحرير. رغم العسكر والحصار عملوا شحال من انفجار، دهشوا جيش الاستعمار، بنات حرب التحرير. محبوسين في البرد والظلام بلا شفقة ولا ندام، حكموا عليهم بالإعدام، بنات حرب التحرير. كانوا في عمرهم 20، حد ما يشبههم في الزين، حسيبة وبنات خرين. في عام 54 رفدوا سلاح بين اليدين، على ربي متوكلين، على ربي متوكلين، بنات حرب التحرير. في الحبس داقوا المرار، تعذيب الليل والنهار، ما هدروا ما خانوا جار، بنات حرب التحرير. زاهية والجميلات، ملكة وظريف بيطاط، يغيل حريس لويزات، بنات حرب التحرير. كوموندو مسبلين فدا، شحال من وحدة وحدة عملهم بقت خالدة، بنات حرب التحرير. ضحاوا على الحرية ما انتظروا حتى مزية، شخصيات جزائرية، بنات حرب التحرير. كانوا في عمرهم 20، حد ما يشبههم في الزين، حسيبة وبنات خرين. في عام 54 رفدوا سلاح بين اليدين، على ربي متوكلين، على ربي متوكلين، بنات حرب التحرير، بنات حرب التحرير، بنات حرب التحرير. Très très belle chanson. Les paroles تاعك vraiment ملاح و انا نتمنى دير لها كليب خاطر هذا واش قلت له vraiment déjà. تستاهل. تستاهل، oui. تستاهل un clip، un beau clip. وانا عباك انا comme je suis réalisateur نسمع les paroles تاعك ون imaginer les images. Vraiment يعطيك الصحه، vraiment les paroles magnifiques. Je vais faire le clip هذه ان شاء الله يخرج le 20 ou 55. هيا. Oui، قلت لك وتسمعها اول مره، يعني احنا généralement كي نسمعوا كاش غنية ولا نسمعوها شحال من خطره باش نولوا باش تدخل لك في تعجبنا. l'esprit. هذه انا سمعتها المرة الاولى اللي سمعتها دخلت لي بالخف. تاعها، شفت الكليب تاع ورده؟ هذا ابداع شاشو. الفنانة ورده. Réalisateur. الفنانة تاع ورده تاع ايام التالي. ايه، الله يرحمها ورده. عرفتها كيما هذيك هكذاك تجي، ايه. كاين ندير تجي. هذه الاغنية نشيد وطني كما نقولوا و c'est la première fois اغنية على المجاهدات. المجاهدات. Parce que c'est vrai غناو les chanteurs على المجاهدين، سيادنا المجاهدين كما يقول العنقه، mais هذه exclusivement pour les jeunes filles، ايه. المجاهده، كنت تكلمت على غير حريز و Voilà، زهور بيطاط. زهور بيطاط، est-ce que سمعوها؟ Oui. Bon، j'ai eu des échos باللي parce que juste بزاف، par exemple ال 1er novembre اللي فات، راديو البهجه، نسلم عليه كاع ال personnel وشطرانا على راسهم، ils ont fait un travail magnifique parce que اثرت فيهم بزاف، داروها شغل en boucle، tous les quarts d'heure كانت تجوز، ce qui fait حكاو لي بلي كاين بزاف المجاهدات elles ont appelé. عيطوا. عيطوا حوسوا. Elles ont appelé حوسوا شكون هذايا et tout، elles ont pleuré، pareil، elles ont beaucoup pleuré. Ah oui، c'est وانا قلت لي هكذا ندير كي قلت لي هكذا، je vais vous faire une confidence، la chaîne تاعكم Beur TV، alors le 20 اوت 55 ان شاء الله je vais offrir le CD dédicacé لكاع المجاهدات اللي مازالت ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. ربي يطول عمرهم واللي ماتوا. ان شاء الله، ورانا هنا باش نعاونوك pour faire la promotion. الله يسلمك، الله يسلمك. يعطيك الصحة. Voilà، donc نستناو الكليب ان شاء الله منا، وان شاء الله يجوز عندنا احنا هنا في Plaisir. في Beur TV. في عندنا في Beur TV. خلاص. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. حنا مازال عندنا VTR الاخر من نهار اليوم.